نقول ولا ما نقولش، شحال صعيبة انت في الشقة تعوم ويزيدوا يقابلوك الناس بوجه مشوم. انت حاب تريح وتتهنى من الهموم وهما يتبعوك بالعين ويكثروا عليك اللوم. انت حاب تكون مع راسك حر ماشي محكوم، والناس حابة تسجنك وسجنك يطول ويدوم. النفس والشهوة غرارين والموت للروح سابقتهم بخطوتين، واللي بنيتو انت في سنين يريبوه هما في رمشة العين. وإذا غلبوك هذو الاثنين تروح بوحدة تدخن يا مسكين. قالوا ناس زمان الجد حفر البير وتعب، والابن كمل حفير وسقى وشرب، والأحفاد ردموا البير وقتلهم العطش والغب. بدلوا الماء بالجفاف وراهم يستناو في المطر تصب. قال لك اللي غاب ساعة الضيق وقاتلوا ساعة ما يجينا، وما عاد يبقى لينا رفيق حتى ولو كان غالي علينا. والتكبر ما يعلي منبر وما يخلي غير الذل مواليه. عنتر بن شداد طغى وتكبر وقتلوا واحد عمى من عينيه. الله يهدينا.